معادكم النهاردة مع الحلقة التانية من التخلف المصري. تنزل تشتري فاكهة للعيال، تلاقي الراجل بتاع الجوافة حاطط لمبة بيضة، تشوف الجوافة كلها عنده بيضة، وتلاقي الراجل بتاع التفاح حاطط لمبة حمرا، تشوف التفاح كله احمر، وتلاقي الراجل بتاع البرتقال حاطط لمبة صفرة، تاخد برتقال وتاخد جوافة وتاخد تفاح، ترجع البيت تلاقي الجوافة حمرا والتفاح اصفر والبرتقال اخضر. غش، ولاد وسخة بيغشوا بطريقة معرفهاش الفراعنة. ادي الشعب المصري والتخلف الازلي، لان لو في رقابة، لو في ناس بتجيب حق المواطن ما كان حصل كل ده.